ورجعت لكم باش نحكي لكم زاد على الابتسامه. اما الابتسامة نتاع اليوم spéciale، هي الابتسامة في وجه عائلتك، في وجه امك، بوك، خوك ولا اختك، راجلك، مرتك، ولادك. هما سند نتاعنا المعنوي قبل المادي. وقت لها نكونوا عندنا des ondes ماهمش positifs برشا، باش ما نقولش كلمة اخرى، نلقاوهم هما. وقت لها نبداو كما نقولوا بالتونسي مش في صحنا، نلقاوهم هما. هكا علاش اليوم نحنا لازمنا نعطيو قيمة للعائلة هذه، وأول عباد نتبسموا في وجوههم، خاطر هما السند متاعنا. باش تتعامل مع خواتك، شوف كيفاش انت تتمنى ولادك يتعاملوا مع بعضهم. وباش تتعامل مع والديك، شوف زاد انت ولادك كيفاش تتمنى يتعاملوا معاك، وهكاك تنجم تلقى l'équilibre والتوازن اللي تلوج عليه. محلاها الدنيا مع بعضنا، محلاها الدنيا كي نبداو نحبوا بعضنا ونبادروا نحنا بالخير ونصبروا على بعضنا وناخذوا بخاطر بعضنا. محلاها الدنيا معاكم. ما تنساش تعملوا subscribe وباش تقعدوا معنا وتتبعونا. bye bye.